خلاصة الفكرة والموضوع، أكبر علامة على أن الإنسان ناضج من وجهة نظري هي ملي ما كيبقاش يعطي قيمة لكل شيء، ما كيبقاش يدخل في أي نقاش، ما كيبقاش يجاوب على كل كلمة، ما كيبقاش يشوف راسو خصو يبرر كل تصرف، كيولي قليل الكلام، الكلام كيولي بحساب منه. كنا صغار كان خاصنا نجاوبو ونتناقشو ونغلبو في النقاش، أنا نسكت ليه؟ والله لا سكت ليه، ما خليت فيه غير اللي نسيت، خاصني ضروري نخرج منتصر في النقاش. مع الوقت مع التجربة كتفهم أنك إلا دويتي عطيتي قيمة لهضرة ما عندها قيمة. كاينين شي ناس عيب في حقك تجاوبهم، وكاين شي هضرة كتكون صغرتي راسك إلا سمعتيها أصلا. وقتي وتركيزي على حياتي وعلى سلامي الداخلي أهم بأشواط من أنني نسمع.